أهلا وسهلا ومرحبا بكن وبكم في حلقة جديدة من حلقات قصص وملفات قضايا جرائم حدثت بإحدى مدن أو قرى المملكة. آمل متابعينا الكرام أن تكونوا بخير وبصحة وسعادة إن شاء الله. وكالعادة بدون مقدمات، بدون إطالات، ندخل مباشرة في سرد تفاصيل وأطوار جريمة اليوم. القضية ديال اليوم هي واحدة من قضايا الشرطة القضائية. قضية اليوم دارت الأحداث ديالها بنواحي مدينة الدار البيضاء، بالضبط في سنة 2003. واحد الولد شاب تقريبا في عمر 34 سنة. هذا الولد هذا كاري تما واحد الشقة وخدام تما في مدينة الدار البيضاء. الأصل ديالو ماشي من كازا، بل جا من مدينة أخرى وجا تمايا. ظروف العمل فرضت عليه أنه تكون الإقامة ديالو في مدينة الدار البيضاء. بقى خدام تما واحد المدة، وصلت واحد الوقيته شاف واحد البنت اللي من الدوار ديالهم، من الدوار اللي كبر وعاش فيه وترعرع فيه تما. هذيك البنت تقدم له هو الباب الخطبة، طالب الزواج من العائلة ديالهم. العائلة ديال البنت ولا البنت حتى هي وافقت وتزوجوا، داروا داكشي اللي قسم الله ديال العرس، واحتفلوا مع بعضياتهم العائلات. وهز البنت جابها من المدينة او من الدوار اللي كان عايش فيه، جابها لكازا في ديك الشقة اللي كان كاري. الحياة ديال هاد الناس بعد ما تزوجوا كانت لا تشوبها شوائب. حياة كنعرفوا حنا الحياة بعد الزواج ديك الايامات الاولى كيفاش تكون، ماشي طبيعة الحال قاعدة عامة، حنا تنهضروا على سبيل الاستثناء. من بعد كيبداو يتفجروا، كيبداو شي مشاكل تطفو على السطح، كتبدا تبان في العلاقة. كاينين شي مشاكل اللي يمكن تصلح، وكاين شي مشاكل اللي ما يمكنش تصلح. ما يمكنش، كتكون تحول دون ارتباط، دون امتداد هذيك العلاقة، ديك العلاقة الزوجية. سي تيجي سكران تيضرب الزوجة ديالو، تيعنف الزوجة ديالو. اليوم غدا اليوم غدا السيدة وصلت واحد الوقيته ما بقاتش قادرة انها تطيق هذاك التعامل، التعامل اللي حسيت به بانها تحطم الكرامة ديالها كأنثى. كتشوف ان هذاك السيد ما يمكنش يرجع. لقيت اللي تيكون ساحي تيطلب منا السماحه، لقيت اللي تيكون ساحي تيقول انا ما عقلتش ما درتش ولكن واش هي غتبقى دائما تحمل هاد المشاكل ديالو؟ هو دائما تيجي سكران، تقولي ما تشربش. اليوم غدا اليوم غدا هادشي بدا تيتكرر. وصلت واحد الوقيته هي لما تزوجت به كانت تيخليها تخرج بوحدها، كتمشي مثلا للحمام، تمشي للفران، تمشي هنا تهبط تجيب خبز. وصلت واحد الوقيته ولات تيسد عليها بالسيروت، اي انه تيخرج في الصباح تيسورت داك الباب ديال الشقه وتيدي معاه السيروت. هي تضل تما، لقات ما يتكال راه تتاكل، ما لقاتش ما يتكال راه تتبقى تتسناه. تيجي هو مع ديك 6 ولا 6 ديال العشيه. وهذا الشيء لما كان غيجي ساحي، الليله اللي كيجي فيها سكران راه تيخرج من الخدمه تيمشي يقصر مع صحابو، تيجي سكران حتى ل 10 11 12 ديال الليل. بحسب ما كانت تصرح بهاد البنت قالت لك ودي كاين النهار اللي فقط فطرت وما تغديت ما لقيت ما ناكل، حتى كيجي هو لا جا سكران راه ما يجيب لها حتى شي حاجه. السيده طبيعه الحال هاد الظروف ما غتقبلها حتى شي انسانه. بدات تطلب منه الطلاق. هو الوقيته اللي تطلب منه الطلاق عاد ما تيزيد هو تتزاد ديك الحده ديال العنف والتعنيف ديالو. والسيده باغيها ولكن ملكها صافي ما تخرجيش ما تدخلي. هي ديك الوقيته اللي كانت تخرج بوحدها، كانت مثلا هو تيكون في الخدمه هي تمشي للحمام، تمشي للفران، تمشي تتقدا، تمشي للسويقه. شي مره تلاقات مع واحد السيده جارتها تما في نفس هذاك الحومه، او في تقريبا في نفس هذاك الكارتيه. هذاك الكارتيه عباره عن مبلات اي عمارات ديال السكن الاقتصادي. هي تتشوفها من النافذه ديال الشقه ديالها، شافتها شي مره تلاقات معها تما في الحمام وبقات تتهضر معها ولات صديقه ديالها. لقيت اللي الزوج ديال السيده ما بقاش يخلي مرته تخرج، هذيك ولات تجي عندها تدق عليها في الشقه، تهضر معاها غير ورا الباب، تقول لها ودي راه مسورت عليا راه كذا راه كذا. ديك السيده تمشي في حالها. واحد النهار السيده وصلت بها العظم كيف تنقولوا،
جا هو في الليل وجا سكران تقريبا ميقات ديك 10:30 بحسب ما تتقول هي، ونعس. الوقيته اللي نعس هي بقات تحيل الفرصه حتى سربت منه وسرقات ليه المفاتيح. هو تيسورت عليه والمفاتيح تيبقاو في الجيب ديالو، وعارفها شاك بان السيده ديالو تقدر تهرب في اي وقت وفي اي لحظه. ما مخليش ليه التليفون، هو عنده التليفون ولكن هي ما مديرش ليها التليفون. عارف بان تقدر تتصل بوالديها وتتصل بعائلتها وتقول لهم وديها اش واقع ويجيو عندها تما يديوها منه. هو محيد لها السوارت ومحيد لها التليفون، وقيته اللي تيدخل تينعس تيسد. هي في هذيك الليله هو جا سكران، جا في واحد حاله السكر مفرطه، سد الباب ودخل نعس. هي سربت منه المفاتيح ديال الدار في هذيك الليل وهبطات. سدات الباب وهبطات، سدات معها المفاتيح. لقيت اللي غادا تهبط هذيك السيده في هذاك الليل فين غادا تمشي. مشات عند هذيك صاحبتها فين تتسكن. هذيك صاحبتها تتسكن في واحد الموبل اون فاس ليها، في واحد الشقه كاينه في السفلي. كيف كنعرفوا حنا الموبلات اللي في السفلي دوك الشقق تيكونوا حتى كتدخل مع الباب اللي كيطلعوا منه السكان ديال الموبل كاملين، عاد كتدخل. اي انه ما كاينش بابك بوحدك، لا، كتدخل مع الباب اللي تيطلع الناس ديال الموبل، ومن تما تدخل الباب ديال الشقه ديالك. هي مشات تدق تما، بقات تدق فتح لها واحد السيد. شكون هو داك السيد؟ الزوج ديال هذيك السيده اللي كان جايه عندها هي. قالت لي السلام عليكم. السلام، كاينه فلانه؟ قال لها لا راه ما كايناش، مسافره عند والديها. السيده تضرب لها كلشي في الزيرو. اش كانت هي معوله؟ كانت معوله غلا غتسرق السوارت وتخليه هو ناعس وغتمشي تبات عندها هي، وغتتصل بوالديها تقول لهم ودي جيو عندي في اقرب وقت، لان ما بين المدينه اللي تيسكنوا فيها داك الدوار اللي تيسكنوا فيه لا هي ولا الزوج ديالها وما بين مدينه الدار البيضاء كاينه مسافه طويله بزاف، خصهم على الاقل واحد 8 ولا 10 السوايع غادي يوصلوا عندهم. لقيتها دابا اللي جات هي ما تلقاش السيده، تلقاها مسافره، ولكن اش غدير؟ كانت مضطره، ما عندها فين تبات. شنو غادا ترجع عند الشقه ديال راجلها؟ كتحس بان غادا ترجع للسجن. هي بالكاد انها لقات هذه الفرصه اللي كانت كتحينها وكانت تقلب عليها من شحال هادي. طلبات هذاك السيد، قالت لي ودي انا غنبات عندك، الله يرحم لك الوالدين، راه اش واقع عليا واش واقع عليا، داك السيد غادي يقتلني. انت شوف العينين ديالي زرقين، شوف اثار العنف هنا، شوف هنا. وقال له ودي شوف انا راه الخير اللي غادي ندير فيك، دخلي انت باتي هنا، انا غادي نمشي عند دار الوالده ديالي. قالت لي ودي الله يرحم لك الوالدين، راه غدير فيا خير كبير وراه كذا وراه كذا. في هذيك الليله هو اتصل بمرته وهضرات معاها، قالت لها ودي راه اش واقع ليا. قالت لها ماشي مشكل، انت راك بحال اختي. قالت لها بقاي تما في الدار، الراجل راه غادي يمشي عند الام ديالو. وعطاها التليفون، هضرات مع والديها تما، قالت لهم ودي جيو عندي غدا تجيو عندي، انا راني غير هربت منه وراه اش واقع وهاش واقع، وهاد الهضره اللي ذكرنا كامله. هذاك السيد في الاقوال ديالو، اي الزوج ديال هاد البنت، في المحضر تيقول ودي انا فقت تقريبا دخلت للدار ما عقلتش واش 10 واش 11، قال لي نعست تقريبا شي ساعتين ولا 3 ديال السوايع ونط، ضربتني الفيقه تنقلب على مرتي ما لقيتهاش في الدار. جا تيبحث عليها هو في هذيك الليله كمحضر بحث لفائده العائله، والناس ديال البوليس استقبلوه في ذيك الحاله السكر وقالوا لي وانت راه فيك ريحه الخمر تسكران. وقال لي ما هادشي اللي عطا الله وكذا وكذا. ولكن السيد بديك النعسه اللي نعس ديك 3 السوايع فاق، ولكن بقات فيه ريحه الخمر. تيقول ودي راه سرقت مني المفاتيح وهربات. شي مشاكل؟ قال لك ودي ما عندي معها حتى شي مشاكل. هو جا تيوضع هاد الشكايه وهاد البلاغ عند الشرطه بان مرتي راه ما كايناش في الدار، اذا لو وقعت لها شي حاجه انا راه جيت تنبلغ. واخا الغد لي في الصباح هو منك هذاك النهار ما مشاش الخدمه، بقى تيشوف هاد الزوجه ديالو فين مشات، تيقلب هنا مره يمشي عند البوليس يسول البوليس، يقولوا له ودي الا كان شي حاجه حنا غادي نتصلوا بك، رقم التليفون ديالك عندنا. هو جاي راجع من الكوميساريه للدار ديالو ميقات تقريبا ديك 11 ونص ديال الصباح، تيشوف بان نسابو واقفين تما بواحد الطوموبيل، شاف جوج ديال الخوت ديال مرتو وشاف الاب وشاف الام واقفين بواحد الطوموبيل تمايا وتيهضروا في التليفون. فواحد اللحظه خرجت عندهم هذيك البنت اي الزوجه ديالو. منين خرجت من الموبل اللي اون فاس معاه. السيد ما فهم والو، فهم بان مرتو كانت غير تما، وهذاك السيد اللي بيت عنده في الدار خرج هو
جا تمايا وهذوك الناس شكروه، شكرا بارك الله فيك كذا كذا. هو فهم بان مرتو كانت بايته عند هذاك السيد. هذا هو الفهم اللي فهم هو ما تعرفوش مزيان، تيشوفوا في الحومه ولكن ما عرفوش واش مزوج ولا ما مزوجش. جا عندهم السلام عليكم السلام، هذوك الخوت ديال البنت بغاو يهجموا عليه، تدخل الاب بيناتهم، قال لهم ودي السيد بينه وبينه القانون. هذيك البنت غادي يديوها من بعد دير واحد الشهاده طبيه بانها كتعرض للعنف والتعنيف. هذاك السيد تما داك اللي احتضنها وعطاها البيت ديالو، عطاها المنزل ديالو، دخل في صراع مع هاد السيد. قال لي انت مرتي اش قربك ليها اش كذا اش كذا. قال لي ودي مرتك راه هي اللي جات بقات عندي وانا عطيتها الدار باتت فيها، هي صاحبه مرتي وانا ريبت عند الوالده ديالي وراه اش كاين اش كاين. لا قال لي انت كانت عندك مرتي، اي كانت خيانه زوجيه. قال لي انا غادي نمشي للبوليس وانا غادي ندير، ولكن ما عندهم غادي يديروا لي البوليس، كانت خيانه راه خصها تكون حاله تلبس وغادي يبحثوا كذلك البوليس في هذه القضيه. على اي السيده داوها والديها داروا لها الشهاده الطبيه بانها تتعرض للعنف والتعنيف وتقدموا بشكايه. سيد نائب وكيل الملك، سيد نائب وكيل الملك استدعى هذا السيد هذا وعطى امر بالاحضار ديالو، استمعوا للناس ديال الشرطه تيقول فعلا انا هذه السيده مزوج بها وانا مرتي وانا تنكون سكران، انا ما تنديرش هذا الشيء في حاله وعي، ولكن لا يلتمس له العذر. انت غتكون سكران تعدى عليها والدنيا هانيه، نسمحوا لك مره وجوج ثلاثه، ولكن على الدوام الحياه كامله صعيب بزاف. السيد غادي يدوز واحد المده ديال 3 شهور سجن. ديك السيده طلبات الطلاق وطلقات منه ورجعات للحومه ديالهم. لقيته هو اللي دوز هذيك المده ديال 3 شهور حتى ما جا في المسطره، خرج من جديد بقى تيمشي عندهم، مشي عند عائله نسابو باغي يرد المراه. هي تتقول لي مودي لا هذاك السيد راه ما نرجعش معاه، داك السيد انا حارمني من التليفون، حارمني من الحياه، ما نخرجش ما نديرش، ما حارمني مجوعني. داك السيد كيتعدى عليا كيعنفني، مستحيل نرجع معاه، داكشي اللي دوز عليا مستحيل نرجع معاه. زيد على ذلك هي مادام ما تنازلتش ليه علاش هو دوز ديك المده ديال 3 شهور في السجن؟ الا وكانها كانت تتحيل الفرصه باغا تطلق، صافي ما بقاتش باغا هاد السيد، مستحيل ترجع معاه. واخا نخليو هاد القضيه وهاد المشكل نخليوه هنايا. في واحد الصباح تخبروا البوليس، قال لك اودي بان راه واحد السيد بالحي الفلاني بالشارع الفلاني لقاوه جثه هامده، السيد مقتول. اش من حي؟ الحي اللي تيسكن فيه الزوج ديال هاد السيده. شكون هو الضحيه؟ شكون اللي تقتل هذاك السيد اللي كانت باتت عنده الزوجه ديال هذا المعني بالامر، واللي لقاوه مقتول تمايا. هاد القضيه ديال الطلاق والخروج ديال السيد من السجن دازت على واحد المده ديال 8 شهور او 9 شهور بحسب ما جا في المسطره. قضيه تنسات، في داك الصباح تلقاو داك السيد مقتول. جاو الناس ديال الشرطه القضائيه بعين المكان تيلقاو تقريبا ميقات ديك 7 ديال الصباح. شي جيران هما اللي بلغوا، قال لك اودي هاد السيد راه جارنا، ها هو تيسكن هنا في السفلي، خارجه مرتو حتى هي تما تتبكي، عندها واحد جوج ديال الوليدات بنت وولد تيبكيو. قالت لك اودي هذا راه راجلي. قالت لك اودي راه خرج دابا تقريبا واحد 4 ساعات هكاك كالعاده ديالو كيمشي للعمل. قالت لك حتى كنسمع الناس تيغوتوا، طليت قالت لك من الشارجم كنلقى راجلي هو اللي طايح تما. قالت لك خرجت نجري تيبان لي بانه تينزف، السيد مضروب بشي سكين، وبحسب ما لاحظوه الناس ديال الشرطه بعين المكان في اطار محضر المعاينه بان عنده واحد الضربه في القلب ديالو، ضربه واحده بالسكين، وعنده واحد الضربه في الراس ديالو اللي من بعد غادا تعرف بان السيد لما تضرب القلب ديالو طاح على الراس ديالو. اي هذيك ماشي شي ضربه ديال شي اله حاده ولا ديال شي اله راده، فقط طاح على الراس ديالو، المساله مؤخره الراس. شكون ضربت السيد الله اعلم. شكون اكتشف الجثه؟ اللي اكتشفها هو واحد السيده خرجت هي الخدمه ديالها، كيبان لها بان جارها مقتول تمايا. شي حد اللي شاف شي حاجه ما كاينش نهائيا. تم نقل الجثه لمستودع الاموات وتخبرت النيابه العامه بالامر. وواحد القضيه نبغي نشير لها كانت مهمه تضمن محضر المعاينه. السيد لقاو عنده واحد البزطام في الجيب ديالو فيه لاكارت ناسيونال، فيه شي حاجه ديال الفلوس اللي هي قليله، لقاو عنده الهاتف النقال في الجيب ديالو. السيد لقاو حدا واحد المحفظه اللي كانت في هذاك الغدا ديالو تيدي معاه الخدمه هو باش يتغدى.
اذا السيد ما تعرضش للسرقه. السيد لقاو عنده واحد المكانه في يدو والتليفون في الجيب ديالو شي حاجه ديال الفلوس رغم انها قليله تقريبا شي 150 درهم هكاك شي صرف. اذا ما تعرضش للسرقه السيد. هذه نقطه مهمه. الزوجه ديالو قالوا له واش هاد السيد هذا عنده شي مشكل مع شي حد هنا في الموبل، شي حد هنا من الجن. قالت لك اودي لا نهائيا. جاو الوالدين ديالو، جاو عائلته اللي كيسكنوا غير تما بمدينه الدار البيضاء. قال لك اودي ولدنا ما عنده مشاكل مع حتى شي حد. غنقول البوليس البحث في هاد القضيه دي، ربما الامر تيتعلق بتصيد حسابات. السيد لقاو عنده الفلوس، لقاو عنده البورطابل ديالو. هذا اللي ضربوا القلب ديالو، كانت عنده نيه القتل جاي باش غادي يصفيه السيد. ربما بقى متربص ليه. السيده تتقول له ودي راجلي راه غتخرج. قالت لك دازت تقريبا شي ربع ساعه على الخروج ديالو من الدار حتى كنسمع الغواط اللي من الشرجم. كيبان لي بلا راجلي طايح تمايا. ودقات عليا الجاره، خرجت كنجري كنشوف كيبان لي راجلي تينزف. ولكن مع الاسف العائله ديال الضحيه تيقول لك اودي ولدنا ما عنده عداوه وما عنده مشاكل مع حد نهائيا. رجعوا للبوليس لا فيش انثروبوميتريك ديال هاد السيد، لا ربما تكون عنده شي سابقه، شي حد اللي فايت تورط معاه في شي مشكل، او شي ربما السيد اي الضحيه تقدم بشي كاين ضد شي حد وكان السبب في السجن ديالو وخرج دابا ربما بغى ينتقم منه. وتلقاو السيد هذا بالليل ما عنده حتى شي سابقه نهائيا. ومرته قالت لك اودي راجل ما عمرو دوز الحبس. شحال نتوما هنا؟ قالت لك هو مدار تقريبا قبل ما نتزوج به انا جيت لقيته عنده هاد الشقه هذه. البوليس انتقلوا حتى لمكان العمل ديال السيد، بحثوا مع داك الشركه اللي تيخدم فيها. قال لك اودي داك السيد الله يعمر دار ما عنده مشاكل مع حد، ما تيتخاصم مع حد، تيجي في الوقت، ديسيبلينير. الزملاء ديالو تما قال لك اودي داك السيد من الناس الاخيار اللي تخدموا معنا. ما عمرو حكى لكم بان عنده شي مشكل؟ قال لك اودي لا نهائيا. غريب، واحد الانسان ما عنده عداوه مع حتى شي حد، واحد الانسان ما مخاصم مع حد وغادي يتقتل، والامر تيتعلق بتصيد حسابات ما تيتعلقش بالقتل. ونقدروا نقولوا بان في ذاك الصباح شي حد دايز وغادي يقتل السيد. دايز هكاك غادي يبان ليه خرج من دارو غادي يقتلو. يمكنش. هذا شي حد اللي كان تيتربص ليه بدليل ان السيد تقتل من باب الدار ديالو قدام الموبل. الجثه لما غتحل على الطبيب الشرعي قال لك ودي الضربه كانت خطيره وخطيره جدا. قال لك السكين اللي تستعمل قال لك متوسط الحجم، قال لك ولكن القطر ديالو عريض، والضربه كانت غائره. تقريبا حسب ما جا في المسطره هنا. قال لك 9 سنتيم ونصف، 9 سنتيم ونصف باش دخل هذاك السكين باش اخترق القلب ديال الضحيه. والطبيب الشرعي تيقول لك ودي ماشي غير عنده ضربه في الجوانب ديال القلب، لا قال لك في القلب بالضبط. السيد كان امر حتمي انه غادي يموت. ولكن مع الاسف بحثوا البوليس هنا وبحثوا هنا ما توصلوا حتى شي حاجه. دازت واحد المده بعد ما تشرحات الجثه وخرجت تقرير ديال الطبيب الشرعي، النيابه العامه عطاتهم امر انهم يتسلموا الجثه ديال من اجل الدفن ديالها. داز هذاك المراسم الدفن، تقدم العزاء للعائله ديالو للزوجه ديالو. دازت واحد المده تقريبا واحد 20 يوم. هاد الزوجه ديال الضحيه بقى عندها اتصال، بقى تتصل بهذيك الزوجه اللي طلقات. هذيك الزوجه اللي طلقات لما طلقت من راجلها مشات دار التليفون وبقات عندها النمره ديال هاد السيده صاحبتها كانت جارتها. شي مره اتصلت بها هذيك البنت اي اللي طلقات، اتصلت بهاد السيده اللي مات لها راجلها. سلام لاباس بخير كذا كذا. قالت لها وغبرتي وكذا وخاضوا داك الحوار. وقالت لها مده ما هضرنا. قالت لها غير عفيني وغير سمحي لي راه كان وقع لي واحد المشكل، راه راجلي مات وراه راجلي كذا، راه لقاوه مقتول، راه كذا راه كذا راه كذا. قالت لها وقتاش هادشي وقع؟ وقالت لها دابا تقريبا راه قريبه شهر، راه فايته 20 يوم. ايوا وقلت له البوليس لقاو لي؟ قالت لها مازال ما لقاو، مازال البوليس تيبحثوا داروا تشريح وما عرفناش شكون. والراجل اللي راك كتعرفيه راه كنت كنعاود لك عليه، راجل الله يعمرها دار، ما كيتخاصم مع حد، ما كيدعى مع حد نهائيا، ما كيسكر ما كيشرب ما كيعمر مع حد. الدار الخدمه للدار.
قالت لها انت هو خلى لي هاد اليتامى وخاضوا هاد الهضره بيناتهم. هذيك الزوجه اللي طلقات لما تقطعت المكالمه هضرات مع والديها وهضرات مع خوتها، قالت لهم ودي ديك السيده راه راجلها لقاو مقتول. ايوا وقالت لهم انا شكيت بان الطليق ديالي اي راجلي هو اللي قتلو. قالت لي ما عقلتش نهار كنت عند هذاك السيد وبات عنده في الدار، والله يعمرها دار وعطاني الدار وما باتش فيها، هو مشى بات عند والديه الله يرحمه كذا وكذا. الوقت اللي جيتو نتوما راك شو داك خاين هذاك الطليق ديالي بغى يتضارب معاه. هاي دابا تقريبا دازت عليه واحد 8 شهور قرابه 9 شهور، يقدر يكون هو اللي قتلو. وقالت لهم واش نهضر مع مرتو، نهضر مع مرت هذاك السيد اللي مات ونقول هاد الهضره نقولها للبوليس. والديها قالوا لها لا دخلي سوق راسك باش عرفتي بانه هو اللي قتلو. قالت لهم انا شكيت والبوليس راه غادي يبحثوا معاه. السيده بحال حقدات عليه، ابار انها من الناحيه الوطنيه ومن ناحيه المواطنه شافت بان واحد السيد مات وبغات تساعد البوليس بانهم يوصلوا للحقيقه، الا ان كاين واحد الحقد دافين على داك الزوج ديالها، داك التعنيف وديك ديك الكارثه اللي كندوزها، ديك الايام السوداء كندوز عليها تحولت الحقد. دليل ما سمحاتش له، ما تنازلاتش له، خلاتو دوز السجن. هي دابا تتفكر بانها تساعد الشرطه في سبيل ان داك السيد يبحثوا معاه ويعرفوا واش هو اللي قتل ولا لا. ما كاينش اللي قتلو الا هو. ياك داك النهار بغى يضرب معاه وقال لي انت مرتي كانت بايته عندك وكذا وكذا. باش نمشي لواحد النقطه، هذاك السيد اي طليق مشى في هذيك الوقيته تقدم للنيابه العامه تيقول بان مرتي كانت بايته عند هذاك السيد، وبحثوا البوليس هذه القضيه بان هذاك السيد تيقول انا بت عند والديا وهذيك السيده راه هاش وقع باتت عندي في الدار وطلباتني وانا عطيتها هضرت مع مرتي ومرتي قالت لها مرحبا بك جلسي في الدار، انا راه عند دار والديا وانا راه ما غاداش نجي اليوم ولا غدا، راه واحد 3 ايام عاد غنجي. واش كاين اش كاين. وهذيك السيده عطيتها التليفون واتصلت بوالديا جاو في هذاك الصباح. هذيك الزوجه اي الطليقه تي صرحت بهذه الهضره، اذا داك السيد ما صور والو في هذه القضيه. لكن انا علاش ما تكلمتش عليه لان ما تعطاهاش واحد الحجم كبير، ما تعطاش شي حجم اللي هو كبير. هنا الوالدين ديال هذيك الطليقه ولاو تيقولوا لها هضري معاها قولي لي هاد الهضره، قنعتهم. اتصلت بها قالت لها ودي واش عقلتي نهار بت عند في الدار ديالك والزوج ديالك الله يعمر دار الله يرحمه خلى لي الدار ومشى بات عند والديه ونعم الرجال والاحترام وكذا وكذا. قالت لي قالت لها راه اش وقع واش عقلتي ولا ما عقلتي؟ قالت لها عقلت. قالت لها شنو زعما بغيتي تقولي الطليق ديالك هو اللي قتل راجلي؟ قالت لها يديرها، قالت لها يديرها وفوت عليه. السيده هزات هاد الهضره هادي وداتها للبوليس. البوليس عاودوا جبدوا هاد القضيه وجات الطليقه حتى هي غادا تدليل للبوليس بهاد الهضره. قالت لهم ودي راه اش وقع دابا تقريبا واحد 9 اشهر وداك السيد راني بت عنده وعطاني التليفون اتصلت بوليديا وهو راه خلى لي الدار وكذا. وهاد الهضره كامله كامله جابوا هذاك الطليق جابوه تيبحثوا مع البوليس، ولكن لقيت اللي بغاو يجيبوا البوليس مشاو ليه للدار الشقه ديالو. شي ناس تما قال لك اودي راه ما كاينش، راه يمكن دابا تقريبا واحد 10 ايام ولا شنو هو باش ما بقاش هنايا. باش نمشي لواحد النقطه، هاد 10 ايام اللي تيذكروا هاد الجيران راه غير 10 ايام قبل. اما داك الضحيه تقتل دابا قرابه شهر، اي لما تقتل الضحيه هاد المعني بالامر اللي غادي يبحثوا معاه اي طريق 20 يوم هو كاين تما. تيقولوا دي راه يمكن مسافر. الزوجه قالت لهم ودي راه تيخدم في الشركه الفلانيه. مشى والبوليس سما تيقال له قال لك ودي هاد السيد ما بقاش خدام معنا راه مده هادي راه تقريبا واحد 6 شهور مابقاش خدام معنا. شي صحابو تما قال لك ودي راه ما بقاش خدام معنا هنا كان عنده شي مشكل مع الاداره ديال الشركه وتيغيب بزاف وتيتعطل ما تيجي. قال لك راه طردوه راه قال لك خدام مع واحد السيد عنده واحد المحل تجاري. هذاك مول المحل التجاري قال لي ما ودي هذاك السيد راه بالفعل راه تقريبا دابا شي 10 ايام ما بقاش جا. تنصوني ليه في التليفون ديالو قال لك راه حتى انا قال لك تنخلصوا كل سبت في العشيه. قال لك هو جا الجمعه ولكن السبت دابا تقريبا راه داز السبت وجا السبت التالي وجا الاثنين وجا الثلاث. قال لك اليوم الثلاث راه مازال ما جاش. كنتصل بيه التليفون ديالو طافي وحتى الفلوس ديالو راه مازال ما تخلص مازال ما سلمتها له. السيد فين مشى؟ الطليقه تتقول ودي هذاك الطليق ديالي راه ولد الدوار ديالنا وراه ما كاينش هنايا عند والديه. اذا هذا السيد فين مشى الله اعلم.
لقاو البوليس تيبحثوا توصلوا لواحد المعلومه. واحد الجار تما قال لهم فلان راه سافر. فين صافر؟ قال لهم راه ودي راه مشى لطنجه مع واحد السيد هو تيسكن معنا هنا في الموبل، هو اللي داه. داك السيد عنده شي خدمه في طنجه، وهاد الطليق كان ديما تيهضر معاه تيقول لي واش شوف لي شي خدمه في كذا في كذا شركه في طنجه. شي مره قال لي ودي يلاه نديك معايا، وداه معاه. قال لي عطينا النمره ديال هذاك السيد. قال لي نعطيكم النمره، لان الطليق النمره ديالو طافيه مابقاتش خدامه. اتصلوا بداك السيد، السلام عليكم. السلام بخير لاباس. قالوا لي حنا تنسولوا على فلان، حنا البوليس. قال لي مودي داك السيد هو معايا هنايا. ايوا وقتاش هو معاك تما؟ قال لك دابا تقريبا واحد 10 يوم ولا 11 يوم بالضبط. قال لي دوزي لينا عافاك. تكلم معاهم قالوا لي الله يجزيك بخير، جي عندنا في اقرب وقت. اقرب وقت جي عندنا الدار البيضاء. السيد جا عندهم، دخل تيبحثوا معاه. قالوا لي وقتاش تقريبا سافرتي لطنجه؟ وقال لهم سافرت السبت اللي فات من غير هذا اللي داز. اي دابا تقريبا واحد 11 ولا 12 ولا 13 يوم. ايوا وخدمتي تما؟ قال لك ها. قالوا حنا تنصونيو عليك بدلتي النمره ولا؟ قال لهم لا هذيك النمره مابقاتش عندي، النمره الجديده ديالي. قال لي واش هذاك السيد كنتي خدام معاه اللي عنده المحل وبقيتي بقيتي انت تتسالي الفلوس؟ وقال لك انا جاتني ديك التصافيره على بغتا وديك الخدمه اللي كنت كنتسناها من شحال. وداك السيد قال لي الله ما بقاش عندي الوقت فين نمشي ناخذ الفلوس ديالي. هذاك السيد قلت شوف، واحد السيد حنا لقيناه مقتول دابا تقريبا واحد المده ديال شهر. قال لي ما عرفتو داك السيد والحومه ديالك فين كاين انت؟ قال لك قال لي داك السيد تيشكوا الناس بان انت اللي قتلتيه. وقال لي ما انا علاش غادي نقتل داك السيد؟ اش بيني وبينه؟ وقالوا لي بينك وبينه. قال لك ماشي بينك وبينه، ياك طلقتي الزوجه ديالك؟ قال لك ودي طلقتها، وهذيك السيده ديالك هربات من الدار عندك ومشات عند داك السيد، وانت تقدمتي بشكايه ضد سيدنا نائب وكيل الملك اللي عطانا الامر ودرميس اننا نبحثوا في هذه القضيه. تكتشف ان ديك السيده ما كانش عنده بيت عنده، وعطاها الدار وعطاها التليفون، اتصلت بعائلتها خوفا منك، وانت بغيتي تضارب معاه وكذا وكذا. والشهاده ديال الزوجه ديالك، ها الزوجه ديالك جات كتدلي بهذه الاقوال. السيد فهم بان الطليقه ديالو حتى هي داخله في هذه القضيه، فهم بان الطليقه ديالو هي اللي فيقت العمل ضرب الحجر بهذا المعنى، وهي اللي خلات البوليس يجيبوه من طنجه ويبحثوا معاه ويخليوه موضوع بحث وموضوع شك. قال لي ما هذيك السيده طلقتها علاش؟ انا باقا تتقلب لي على الحبس وهي حاقده عليا وهي كذا وهي كذا. السيد بحثوا معاه تيقول ودي انا ما عندي حتى علاقه بالقتل ديال هذاك السيد. الا كان هذاك المشكل اللي ذكرته فانا نسيته، بدليل انتم سولتوني قلت لكم ودي راه ما بيني وبينه حتى شي حاجه. تم اخلاء السبيل ديالو. شنو غادي يوقع؟ لقيت اللي تم اخلاء السبيل ديالو خرج، اتصل بنسيبو اي اب الزوجه ديالو، هضر معاه في التليفون، السلام عليكم السلام. وقال لي دابا بنتك انا ياك طلقتها ياك طلقنا، علاش مازال ياك صيفطتني للحبس؟ علاش مازال تابعاني؟ علاش مازال تتحرض عليا البوليس؟ علاش مازال كذا؟ علاش مازال كذا؟ الاب ديال هذيك السيده كانت حداه بنته اي الطليقه، خدات الاب ديال هذا التليفون بحسب ما غادي يجي في المسطره، بدات تهضر معاه. قالت لي علاش معيط لبا؟ شنو باغي؟ شنو بغيتي؟ المجرمه القتاله كذا كذا. هو في ديك اللحظه استفزاتو ويقول له واحد الكلمه اللي كانت كلمه قاتله. قال لها وي صفيتها لي ومازال غنصفيها لك حتى انت تسني نوبتك. قالت لي ياك بعدا عرفتي راسك قتال؟ قال لها قتلته. قال لها واش بغيتي تعرفي شنو كاين؟ قال لها قتلته. قال لها تسني راه غنصفيها لك حتى انت. اجا قال لها جاي نوبتك. هي في ديك اللحظه قالت لي وانا هاد الهضره غادي نوصلها للبوليس، انت دابا انت اعترفتي ليا. وقال لها شكون غادي يتيقك؟ قال لها انا البوليس الا خرجت من عندهم. قال لها بحثوا معايا. قال لها واش صوروا لا انت ولا هما؟ السيده ما عندهاش شي تسجيل مكالمه باش تسجل هاد الاقوال ديالو، ولكن فهمات بان فعلا السيد هو القاتل. قطعت على التليفون والغد ليه جات هي والاب ديالها، جات لعند هذيك السيده اي زوجة المرحوم، زوجة ديال الضحيه، وقالت لها ودي راه كاين راه قال لي انا اللي قاتلو. قال لي وها البوليس اش تصوروا؟ مشات مع هي عند البوليس، عاودوا البوليس جابوا هذاك السيد. البوليس قالوا لي ودي واش هاد السيده هذه الطريقه ديالك تكلمتي معها في التليفون؟ قال لي ودي لا ما هضرتش معاها. متاكد؟ قال لك ودي متاكد ما هضرتش معاها وانا ما عنديش نمرتها. قالوا لي لا انت اتصلتي بها في التليفون ديال باها ديال نسيبك اللي كان نسيبك
قال لي لا لاش غنتصل به. وهنا فين هذه النقطه اللي فاضت الكاس في القضيه ديالو، في الشك اللي كانوا شاكين فيه البوليس. هو تيقول انا ما هضرتش معاه. البوليس خداو التليفون ديال نسيب الصهر ديالو، قال لي ما ودي هاد الرقم ديالو ها هو صونا ليا البارح تقريبا حتى لديك 10:11 ديال الليل او 11 اتصل بيا وهضرت معاه، وبنتي خدات لي التليفون خطفاتو ليا من ودني وهضرت معاه كملت معاه الهضره. بالفعل تيشوفوا البوليس بان رقم التليفون ديال هذا المعني بالامر متصل بالنسيب ديالو، اي هو اللي متصل، مكالمه وارده على الهاتف ديال النسيب. وبان هذه نقطه مهمه جدا، المده اللي دامت فيها هذيك المكالمه تقدرات بخمسة ديال الدقائق و34 ثانيه بالضبط. اي هضر معاه تكلم معاه. وقالوا لي شوف الله يرضي عليك غنسيبك، تيقول باللي انت عيطتي ليه حتى تقول باللي ما هضرتيش معاه. قلبوا التليفون ديالو هو طبيعه الحال بعد اذن النيابه العامه تيلقاو بانه مسح داك المكالمات الوارده والصادره كلشي مسحو، الريبرتور ديالو نقي ما فيه تنمره، ولكن التليفون ديال نسيبو فيه ما يفيد بانه اتصل به. ودامت الهضره 5 ديال الدقائق و34 ثانيه. وداك الحوار اللي دار بيناتهم واللي تذكر البوليس يمكن يتخاذ في ديك المده، وربما قل من هذيك المده ديال 5 ديال الدقائق، بانه يقول لي مودي انا عاد خرجت من عند البوليس وبينه كذا وبينه كذا. زيد واحد القضيه، البوليس قالوا الا كانوا هاد الناس غيرميو عليه الباطل وما باش عرفوا بانه راه خرجناه راه طلقناه، تم طلق الصراح ديالو، استمعنا ليه ومشى في حاله باش عرف. هو طلقوه غير البارح، كانوا تيبحثوا معاه وطلقوه البارح، طلقوه تقريبا حتى القرابات 10 ديال الليل هما تيبحثوا معاه، وخرج هذيك اللحظه واتصل بالسيد. اذا السيد كاين هذه الهضره متصل به وقال لي هذا الكلام هذا. عاودوا البوليس يبحثوا معاه من هنا ومن هنا ومن هنا، وتقدم هذاك السيد القاضي التحقيق وشاد في الاقوال ديالو، تيقول ما قتلتش اي فانا ديك الفتره اللي تقتل هو كنت انا تما في الدار، مازال ما مشيت لطنجه، ولكن انا ما عندي حتى علاقه بالقتل ديالو. السيد مشى لقاضي التحقيق. نمشي لواحد النقطه، بعض الناس كيقول لك وعلاش هذاك السيد ما اعترفش للبوليس واعترف لقاضي التحقيق؟ واش قاضي التحقيق عنده شي كيعلم الغيب ولا شنو؟ لا، انا نقول لك علاش يعترفوا الناس قضيه الوقيته اللي كيتم تقديمهم والاحاله ديالهم على قضيه التحقيق وكيطولوا تمايا. اش كيوقع لهذاك السجين اللي في ذمه التحقيق؟ تيبقى عنده جلسات مع قاضي التحقيق اسبوعيا. هذا الاسبوع كتوصل واحد الوقيته السيد تيمل، ما كيبقاش كيقول اللهم نعرف راسي بشحال غنتحكم. هادشي اللي كان عارف راسو داير تيقول انا داير. كيولي تيشوف بان تيسمع هاد السجناء تيقولوا لي راه قاضي التحقيق راه واخا ما تعترفش ليه، راه لا كانوا شي دلائل وشي قرائن راك غادي تمشي للحبس، واخا بلا داك الاعتراف ديالك. تيشوف بانه ما عارف واش كيف كنقول حنا بالدارجه بين فكي كماشه، يعني ما عارف راسو واش غيتحكم ولا بشحال غيتحكم ولا ما غيتحكمش ولا يطلق الصراحه ديالو. تيتعطل تيمل. بعد منهم تيضطر انه يعترف في قضيه التحقيق. ربما تقدر دوز 3 شهور 4 شهور 5 شهور 6 شهور في واحد الجلسه كيعترف في قضيه التحقيق. هذا الشيء اللي وقع لهذا السيد. قال لي ودي راه نقول لك اللي كاين داك السيد انا اللي قاتلو. ايوا هو قال لي ما انا قتلته في ذاك الصباح، طبست لي عند الباب ديال الدار ديالو. علاش؟ وقال لي مولي كان السبب ديالي في الطلاق ديال مرتي، وكانت بيتي عنده في ذيك الليله، ومرته ما كانت مسافره، اذا مرتي كانت عنده في الدار وانا فهمت كل شيء. ايوا وقال لك هذاك الصباح انا تربصت ليه عند الباب ديال الدار، لقيت اللي خرج هو انا طعنته تبعته طعنته. تيقول انا في ديك الليله ما كنتش ناعس، بيت سكران ما نعستش. ربما السيد في ذاك الوقت اللي ما نعسش هو سكران، الخمر الوسواس تيبقى يردو شي امور قديمه ودازت على واحد المده ديال 8 شهور 9 شهور. بقى فايق في ذاك الصباح حتى جالي قال لك اودي انا تربصت لي في المكان الفلاني عند الباب ديال الموبل. كنعرفوا الموبلات كيكون موبل حدا موبل، قال لك الباب ديال الموبل اللي ما تيدخلش منه هو الباب الاخر. قال لك واقف تما السيد خرج، قال لك تعاقبته ضربته دار عندي ضربته بالسكين القلب ديالو زدت في حالاتي.
كانت هذه هي الأقوال اللي تضمنها المحضر الرسمي ديالو. تقدمت السيدة ديال العدالة شحال غادي تحكم بالمؤبد. كانت هذه مصدرة لحلقات اليوم. شنو المستفاد المتابعين الكرام؟ شنقولوا؟ هاد القاتل غلط بطبيعة الحال، غلط ماشي غلط، غلط أغلاط، أغلاط كثيرة. نستشف بأن شخصية مهزوزة، شخصية ما واثقاش من نفسها، شخصية اللي تبع الهوى، تبع طريق الشيطان. الخمور شنو تيتسبب ليه؟ في الخمر تسبب ليه في انه تيغيب على الوعي ديالو، تيولي تيعنف هادو، يعني يقدر يعنف الام ديالو، يقدر يعنف الاب ديالو. الوقيته اللي تيكون صحي علاقته مع الزوجه ديالو راه على احسن ما يرام، الوقيته اللي تيسكر راه تيعنف هذيك السيده. وصلت واحد الوقيته بدا تيفطن بان تيجي سكران وتيضربها، بان السيده ولاو في اثار لكمات في الوجه ديالها، عرفت تقدر تهرب ولا تيسد عليها الباب، مابقاش كيخليها تخرج. ان الله يمهل ولا يهمل. الله سبحانه وتعالى لما تتغلط تيسترك وتيزيد يسترك. تيقول واحد النهار تكون واحد التوبه، واحد النهار هذا الانسان يرجع للطريق، يوم غدا اليوم غدا اليوم غدا. ولكن لما انت تتبسل، ولما انت تتشبت بذاك الطريق ديالك، كيكشف عليك الله سبحانه وتعالى الغطاء، كتفضح وكلشي تيعرفك، كيكون عندك واحد المآل مسخوط عنه. أشكركم متابعين الكرام على حسن الإصغاء والمتابعة، وإلى اللقاء في الحلقة القادمة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله.